السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ اميره ديزاد. مرحبا بكم كاملين، نقول لكم مرحبا بكم. ان شاء الله هذا الفيديو يصيبكم بخير ويصيبكم باحسن الاحوال. قبل ما نبدا الفيديو تاع نهار اليوم، نصلوا ونسلموا على حبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم ان شاء الله راح نحضروا كيف كيف كراتان صيفي، يعني يجي بنين، يجي متشخشخ، يعني يجي البنه، يعني هبال في البنه. نبداو بسم الله. عندي زوج حبات تاع بصل قطعتهم شرائح مع شوية تاع الزيت في مقلة، دبلتهم مليح حتى يتكرمل لي هذاك البصل. ندير له شوية تاع فلفل اسود، شوية فقط تاع الملح. نروح للدجاج، عندي نص صدر تاع الدجاج. هاد الوصفة تقدروا ديروها même بربع صدر تاع الدجاج، تقدروا تحضروها. قلت لكم انا عندي نص صدر تاع الدجاج قطعته مربعات، درت له التوابل، درت له التابل تاع الشاورما، درت له شوية تاع كركم، شوية فلفل اسود، شوية زنجبيل، واحد 3 سنات تاع الثوم كنت رحيتهم، ملعقة صغيرة تاع الموطارد، واحد زوج ملاعق كبار تاع الزيت، وكذلك درت له عفوا الملح. يعني ندخل هذيك التتبيله مليح في الدجاج ديالي. من بعد واش ندير في المقله هذيك اللي درت يعني فيها البصل، كنت دبلته داك البصل نحيته حطيته بجيه. ندير هذاك الدجاج بعد ما درت حوالي زوج ملاعق كبار تاع الزيت، نقلي هذاك الدجاج او الصدر تاع الدجاج كيما راكم تشوفوا نقليه. يعني هاد الكراطه يجي بنين، يجي متشخشخ يعني يجي مفرمج، يجي هايل خياتي، سيوه يعني راح يعجبكم ان شاء الله. هنا بعد ما قليت هذاك الدجاج، واش درت هذاك يعني ال récipient اللي درت فيه التتبيله او الدجاج ديالي، درت فيه حوالي نص كاس تاع الماء، ونديرو فوق الدجاج، نغطيه ونخليه يطيب. هنا في كاسرونه عندي 3 كيسان تاع حليب، درت لهم 3 ملاعق كبار تاع الفرينة او الطحين الابيض، درت لهم شوية تاع فلفل اسود، شوية تاع الملح. يعني هنا راح ندير صلصه الجبن او sauce fromage، نحرك مليح، نديها فوق النار حتى تتقال، هكذا نقعد نحرك فيها حتى تتقال. من بعد نضيف لها الجبن اللي عندي هنا. من قبل ندير لها شوية تاع الكركم باش يعني يعطيني اللون. اللي عندها تابل هذاك تاع التابل تاع الجبن تضيفو، راح يعطيها بزاف بنه هايلة. هنا ضفت الجبن، يعني ضيفوا الجبن اللي عندكم يعني باش يعني تجي بنينه اكثر واكثر. انا درت جبن portion، درت كذلك تاع الشيدار. هنا بعد ما قليت البطاطا، سمحوا لي هنا يعني جرالي المقطع، قلت لكم بعد ما عندي بطاطا، عندي واحد درت انا هنا 2 كيلو تاع البطاطا، نتوما ديروا على حسب افراد العائلة. انا درت يعني حجم عائلي سنيوه كبيرة. قلت لكم قليت البطاطا كما شفتوا، ندير فوقها هذاك الدجاج، نزيد ندير فوقها طبقه تاع هذيك صلصه الجبن، وندير لها الجبن هكذا مبشور، اي جبن يكون عندكم، ولكن خيروا نوعية اللي تكون بنينه باش يجيكم الكراطه تاعكم بنين. من بعد ندخلها يعني للفرن حتى يعني كلش راهو طايب، حتى تدي لي اللون. شوفوا لي داك الكراطه كيفاش يجي متشخشخ، صدقوني يجي فيه واحد البنه شهيتكم ان شاء الله في الجنة، حقكم في الجنة. يعني يجي بزاف بزاف بنين. جربوا خواتاتي، ما تنساوش ال j'aime والاشتراك في القناة. نقول لكم تهلاو في روحكم والسلام عليكم.